السلام عليكم. بداية يا جماعة كل عام وانتم بخير جميعا. نحن اليوم رح نعمل لكم فتلة بالشام. نحن اليوم حاليا عند ساحة شو اسمه؟ سوق الحريق، سوق الحمدية. الحمدية. رح نعمل لكم فتلة هلا هون بالشام، لحتى تسترجع هيك ذكريات بسيطة كنت انت تحسها من زمان. فأنا ومعاذ اليوم رح نعمل لكم فتلة صغيرة، إن شاء الله تحبوا الفيديو. I love you جدا كثيرا. أحبكم. كل عام وانتم بخير. وأنا بخير. ما هيك ما هيك. حاليا نحن مثل ما انكم شايفين الحمدية. أوه. هي مدخل الحمدية. نيك صاحبك صلاح الدين الأيوبي. روح لعنده نسلم عليه. معلم، شو احساسك وانت حاليا ب سوق الحمدية؟ في احساسي مثل واحد كانه سوق الحمدية وما بيمشي بهالعجقة هاي الطويلة. عشان ذكر اكبر غلط اني اخذتك معي، امشي. والله. نزلني نزلني لاقيني. معلم، بعد احساس 50,000 سنة لازم الواحد بيتروحن لما بيشوف هالمكان بصراحة، والله العظيم بيتروحن. هلا قدام كمان بنرجيكم بقداش بتحسوا برمضان بصراحة يا جماعة، والله العظيم بتحسوا برمضان. صور يا حجي صور. تشتري الغرض اللي بدك اياه، تحمل حالك وبتطلع وانت مبسوط. صح بتكون متخورف، طلعت هدايا هدايا طلع الهدايا هدايا على الصدفة. والله شفتوا يا جماعة بيطلع لكم هدايا بالطريق، سبحان الله انت وحظك. هي لسه العجقة ما صارت، بس لتصير العجقة تعالوا بعد الفطور تشوف العجقة غير شكل هون بالساحة. أطول واحد بالكرة الأرضية كيفك؟ هي نهاية السوق يا جماعة. هاي الجامع يا جماعة، جامع الأموي، أكبر جامع بدمشق. كتير إحساس حزن بصراحة لما الواحد يوصل لهيك مكان بعد 10 سنين. كتير الواحد مبسوط بضل يعني. خلي البوط هون. هلا اول شيء لازم تاخذوا البوط معكم كرمال ما ينسرق. اي نعم. جامع الأموي، أكبر جامع بالشام. رفيقي، شو إحساسك أنت بعد 10 سنين أنت رجعت شفت هذا الجامع؟ كأني شايفه قدامي. كأنك شايفه قدامي. أنا الغلط الوحيد اللي عامله بفيديوهاتي إني جايب هالبني آدم معي. والله العظيم. أنا طرف مرة. يا جماعة وربي إحساس لا يوصف والله العظيم. تعال نفوت هلا حاليا، نفوت على الجامع لجوا لأرجيكم قديش الجامع كبير وجميل وحلو والله، حلو والله العظيم. خلينا نفوت لجوا. ما شاء الله قديش كبير الجامع. تبع الجامع الأموي كتير كبير، يمكن نحن من زمان ما كنا نفوت عليه ونحسه كل هالقد كبير بصراحة، بس كتير كبير الجامع. تمشوا براحة نفسية بصراحة، بعيدا عن كل شيء، عن جد بيمشي الواحد براحة نفسية والله العظيم، بيعرف حاله ما حدا بيتعرض له، قاعد هون ما حدا بيتنفسن عليك، ما حدا بيعطيك عنصرية. إن شاء الله ما ينسرق البوت. يعني هون بالجامع كل شيء أديان موجودة، حتى اللي ماله متحجب بيلبسوه برا عباية وبيفوتوه. اللي ماله متحجبة. اللي ماله متحجب يعني خلص خلص متحجبة متحجب، خلص هن فهموا القصة. ايه. تعال جماعة، نحن هلا حاليا جامع الأموي ورانا. ايوه انا محمد. هلا والله، شو اخبارك؟ حبيبي الله يسعدك. عملت لك متابعة، مو ابنه لفهد؟ ايوه. انا بعرف ابوه. والله شو هالصدفة الحلوة هي حبيبي القلب. والله جوا، الله يرزقك يا رب. بس اذا تصورت معه؟ صور معلم ولا يهمك، جاهزين. لك هلا والله حبيب القلب، الله يسعدك. يبقى انا حشوف رسالتك باذن الله اليوم. الله يسعدك حبيبي. صور لي هالمنطقة، صور لي هالمنطقة يا جماعة. أنا هاي كتير كنت بتمني إني أركض فيها وقلق بصراحة، فراح أعمل الشي اللي أنا بدي أحبه هلا. عملت الشيء اللي انا بدي اياه من زمان وقلبت بالساحه. شلون كان رفيق القلبه؟ هيك لورا. حاليا حنطلع لورا الجامع. شو في ورا الجامع؟ الإمارية. الإمارية. في باب توما. وباب توما. شو كمان؟ مناطق كثير حلوة وقديمة. نحن حما فتلة كثير حلوة بإذن الله. ومحارم دفعنا حقها 10000. والله العظيم. وهذا المصحف كمان شروني اياه. نحن يا جماعة هلا حاليا ورا جامع الأموي، ونهايتها بنوصل على الإميرية بإذن الله. تمشاية حلوة ظريفة بصراحة. هاي الشغلات شغلات قديمة دايما بتكون هون بالشام معتة. الشغلات العتيقة القديمة. إيه. بتعرف شو جاي على بالي؟ اشتري طقم سبايدر مان. اشتري طقم سبايدر مان. الله لا يكبرك رفيقي. والله اسأله قد ايه سعره؟ لا. ها شفتوا؟ مقهى خبيني، والله ما بتيجي على بال حدا بصراحة. مقهى خبيني. خبيني. شايفين؟ هذا الطرف الثاني للجامع تماما. هذا بالقفا. قفا الجامع هون. شايفين؟ هاي الأميرية. هاي الحارات الشام يا جماعة، شوفوا حارات الإميرية ظريفة وخفيفة ونظيفة. هيك بتلاقوا بيت أبو عصام يا جماعة. جماعة هي محل الجوفر بالإميرية. هذا تعال للحجة. والله يا عم بس لولو مو رمضان كنا أخذنا، صرنا 10 سنين مو أكلينها. بإذن الله إن شاء الله فاتحين بإذن الله، إن شاء الله إن شاء الله. بإذن الله. يعطيك العافية. يا جماعة نحن هلا بباب توما حاليا، بالشارع تبع باب توما. إن شاء الله تكون انبسطتوا بهالفتلة الحلوة الظريفة. إن شاء الله أقدر قد ما بقدر إني أصوركم فيديوهات ونزل لكم على صفحتي على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. لهون رح ننهي الفيديو. بدكم شيء؟ لا تنسونا من تعليقاتكم وشو أكثر مكان حبيتوه بالفيديو. I love you.